هم الناس اللي جت مشي كلها قايمة بواجبهم، المواكب ما مقصرة وياهم من مأكل ومشرب ومنام، بس عمو السيدة زينب هم ما حد استقبلها ورحب بيها. هذه هي جدتي والله السؤال صعب. من استقبلها جابر كان موجود يم جثة الحسين عليه السلام. هاي مو تايه، هاي بيها سر رباني عظيم ما حد يعرفه بس الله والحسين. يعني زينب شافت ضيم، شافت يعني انسبت من هاي. والناس اللي اجت مشي كلها قايمة بواجبهم، المواكب ما مقصرة وياهم. نعم. من مأكل ومشرب ومنام، بس عمو السيدة زينب هم ما حد استقبلها ورحب بيها. زينب قد جابرها هنا قتلتها. هنا قتلت عيالنا، سبيت عيالنا.